السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم اليوم جيتكم بواحد الموضوع مهم بالنسبة لبعض الاشخاص، ويقدر يكون بالنسبة لكل الاشخاص ان شاء الله اللي كيرغبوا في الهجرة ان شاء الله لكندا، وكانوا تواصلوا مع مستشار هجره. باش انكم تعرفوا هذاك المستشار واش عنده الرخصة من كندا ولا لا، غادي نديرو واحد الكود، كنمشيو direct للموقع الرسمي ديال كندا، كنديرو CCIC وكنديرو recherche، كيطلع لينا بحال هكا. كنجيو لهاد le collège des consultations immigration، كنكليكيو عليها بحال هكا. غادي نديرو version pour ordinateur باش تجينا ساهله. المهم هنايا نترجم على حساب الناس اللي ما كيعرفوش العربيه. كنجيو لهنايا لهاد البلاصة الفرنسيه، عفوا، كنديرو ابحث عن مستشار الهجره، كنديرو له هكا. كنجيو لهنايا ها كنروشيرشيو على هذاك المستشار باي اسم ديالو من هنايا، مثلا ال nom de famille ديالو ولا ال prénom ديالو ولا ال numéro ديال هذاك ال CRIC اللي كيكونوا عاطينهم واحد ال numéro من كندا باش انه يكون مستشار هنايا، ولا statut زعما سميتو واش actif واش ما بقاش actif. المهم حنايا نشوفوا ال nom de l'entreprise، غالبا ما كيكون في ديال شي شركه، ال nom de famille de l'agent، يعني الاسم العائلي ديال l'agent ديال هذاك المكتب، او لا كنروشيرشو بال pays، يعني كيكون شي حاجة في ال lieu بحال ال pays، بحال province، région يعني العمالة، ولا région يعني الجهة، ال code postal ولا المدينة ولا la rue. مثلا نديرو مدينة كازا، كازا بلانكا، غنديرو ال recherche. طلعوا لينا هادو هما المستشارين اللي عاطياهم الحق كندا باش انهم يكونوا مستشارين في كازابلانكا بالضبط، وهما هاد الناس، ومنهم هاد الاول راه باقي actif لحد الان، والاخرين ما بقاوش actifs. بالنسبة لهاد الرابع والخامس حتى هما باقين actifs، يعني كاع اللي كنلقاو فيه membre actif راه باقي خدام لحد الان مع كندا، اما الاخرين راه ما بقاوش معاها. المهم هنايا بغينا ناخذ مثلا بعض المعلومات على شي مستشار، غادي نديرو هاد coordonnées وكيعطيونا هنايا مثلا ال ville، اش من ville، اش من province، كازابلانكا، ال pays واش ال Maroc، ال nom de l'entreprise عنده هو Best Service Canada. بغينا ناخذ معلومات اكثر كنديرو coordonnées. حذاري، هادشي هذا راه فيه النصب والاحتيال. شحال من وحدين كيدعيو بانهم راهم مستشارين وهما راه ما مستشارين ما والو، فقط مضيعة للوقت وفي نفس الوقت مضيعة للمال والنقود. فبالتالي بما انه كاين هاد الموقع الرسمي ديال كندا نلجؤوا ليه باش نتاكدوا. هنايا كيعطيوك ثاني ال ville، ال province، ال pays Maroc، ال nom de l'entreprise Best Service Canada، وكيعطيوك البريد باش تواصل معاهم في الايميل، اما هما عندهم هنايا ال Hotmail، وكيعطيوك ال numéro ديال التليفون ديالهم. نتوما هذيك الساعة تقدروا يعطيوك حتى البلاصة فين هما بالضبط، يعني Google Maps كتدخل ليه direct، اولا تقدر تواصل معاهم في النمرة ولا في ال Gmail، وهذيك الساعات هما غادي يشرحوا لكم اكثر. بالنسبة لهاد الثاني نشوفو حتى هو ما باقي membre actif، حتى هو عطاونا ال ville كازابلانكا، province كازابلانكا، pays Maroc، nom de l'entreprise New Life فيس، New Life كندا، New Life. اي اسم كتبتيه من هادو غادي يقدر يطلع لك. حتى هو بغينا ناخذ عليه معلومات. وكذلك والمثال كتطبق هذه القضية على جميع المدن المغربية. او لا ماشي بالضروره ان في المغرب، فين ما كنتو، في مصر، في تونس، في ليبيا، في الجزائر، فين ما كنتو وبغيتو تتواصلوا مع شي مستشار، اللهم تلجؤوا لهذا الموقع باش تاكدوا. ها نتوما المعلومات ديالو الشخصيه. نقدروا هنايا ما نديروش كازابلانكا، نجربوا France ال pays. بالنسبه لهادو ها نتوما كاينين في فرنسا، كاين باقي واحد actif والاخر ما بقاش actif. بالنسبه ل اي دوله تقدروا تحطوا هنايا وهما كيخرجوا لكم. Maroc، ايطاليا، هنا aucun résultat trouvé، يعني ما كاينش. نقدر انا نكون ما كتبتهاش مزيان. هنا يعطوني aucun résultat، يا اما مازال ما كاين حتى شي واحد في ايطاليا، يا اما انا ما كاتبهاش مزيان. نجربوا اسبان. حتى هنايا عطاوني aucun résultat de travail، aucun résultat. المهم نتوما انت تشوفوا الدوله اللي نتوما فيها، او المدينه، او ال code postal، او السيد اللي تواصلتوا معاه فينا بلاصه بالضبط. وتقدروا بحال كما قلت لكم هذوك ديال مثلا كازابلانكا، تقدروا تلقاو الفيسبوك ديالو، تاخذوا نفس الاسم اللي حاطين. بحال دابا مثلا هذا. دير باس Service Canada، نقدر نمشي نقلب عليه في الفيسبوك مثلا، باس Service، ها هو طلعوا لي هو الاول كندا. ها نتوما بحال دابا مثلا عنده page فيسبوك، نقدر نجي ناخذ معلومات اكثر من هنا، نشوفوا اشنو كيلوح، اشنو حاط في ال page ديالو، نقدر ناخذ عليه بحال هاد المعلومات. ها نتوما بحال المعلومات الشخصيه ديالو، النمره، ها هو العنوان. يعني كتزيدوا تزودوا بمجموعه من المعلومات. ها نتوما بحال هاد les posts اللي كيلوح، شوف اشنو حاطهم ديال études، ديال ال travail، يعني ديال بحسب القرايه ولا الخدمه ولا. المهم نقدروا نمشيو مثلا الانستغرام نشوفوا عليه بعض المعلومات اخرى. Service، ممكن ان يكون عنده الانستغرام. ها هو طلعوه لينا. ها نتوما شفتوا بحال دابا هذا موثوق منه، نقدروا نتواصلوا معاه. وعندنا الكود، عندنا الرقم باش هو مسجل اصلا. بحال دابا مثلا هنايا ها هو الرقم ديالو باش انه مسوري، باش انه يكون هنايا كمستشار R406703 وباقي actif. اذا في حاله كاع تم النصب من طرف هذا الشخص، نقدروا نديروا ليه شكايه من هنايا. ها هي قدم شكوى، وكتصيفطوها لهم في الايميل وكيتحاكم. المهم خوتي، بكثرة ما ولا النصب، قلت ندير لكم هذا الفيديو هذا. كيف ما استفدت انا بغيتكم حتى نتوما تستافدوا. ولو وصلتوا حتى لهنايا ما تنساوش تدعموني بواحد اعجاب وبارطاجيو مع الاصدقاء، واللي مازال ما مشتركش في القناه يدير اشتراك ويضغط على زر الجرس باش يبقى يتوصل دائما بالجديد. واي حاجه بغيتوها خليوها ليا في التعاليق.